السلام عليكم. اليوم جبنا لكم وصفة الصابلي سهلة وبسيطة. نبداو بالمقادير. عندنا 500 غرام مارغرين طرية، عندنا علبة خميرة، عندنا عندنا لافاني، عندنا قشور ليمون، عندنا نص كاس سكر، نص كاس زيت، وكاس معمر نشفو بالفرينة كما راكم تشوفوا، وبيضتين في الجفنة. هذو هما المقادير تاع الوصفه هذه فقط، لانه الصابلي عنده وصفات عديده. من بعد رانا نحطهم لكم في القناه، كاين صفار البيض، كاين اللي بلا شي بيض، كاين بزاف وصفات. لهنا في الوصفه هذه هذه هي اللي نعتمد عليها تقريبا. تقطع لكم بزاف كيما نقولوا. لهنا نحط السكر، نص كاس سكر في البيضتين هذوك، وندخلوا مليح السكر في مع البيضتين حتى يذوب مليح. من بعد نضيفوا نص كاس الزيت، ونضيفوا 500 غرام زبدة في هذا الكمية. ما تستغربوش راح تقولوا يجينا طري ويجينا، لا راح يجيه مليح ويبقى لكم المدة طويلة وهو طري ويذوب في الفم كما تقولوا. ندخلوا الآن 500 غرام مارغرين مع البيض والسكر. لهنا ما تستغربوش من كمية السكر، راح تقولوا نص كاس في 500 غرام، لا، لان من بعد راح نحشيو الصابلي تاعنا. اكيد راح يكون فيه المعجون، تكون فيه الكريمات، تكون فيه كراميل، تكون فيه بزاف حوايج، راح يجينا حلو بزاف. ما رانا نعتمد على الوصفه هذه اني ديما نقص السكر في العجينه، لان نص كاس فقط تكفي. نمزجو مليح الزبده مع السكر والبيض حتى تولي لنا كي الكريمه. من بعد باش نضيفوا النشا، لافاني، وقشور الليمون، مبشور الليمون. هنا المنكهات اختياري، واش تحبوا ديروا، لكن الصابلي معروف انه ديما لافاني هي المنكه الوحيد اللي يمد لنا الكو تاع الصابلي التقليدي تاع زمان. قشور الليمون ثاني اختياريه، ولكن تمد كو سبيسيال الصابلي. نمزجو مليح النشا مع المكونات تاعنا. نبداو نضيفو في الفرينه قلنا مع 11 مقادير حتى تنشف العجينه، مع بكيه الخميره هذيك ما تنساوهاش. وتكون هذه هي العجينه، ما تكونش يابسه وما تكونش طريه، تكون لينه فقط. ونبداو نضيفوا الفرينه بالتدريج، نحو بشويه ونزيدوا لها الفرينه، ما نيبسوهاش ومن بعد تجيكم العجينه يابسه وتولي تقولوا واش نديروا لها. بزاف بناتي يسقسيوني يقولوا لي يبسنا العجينه واش نزيدوا لها. هذه هي لاستيش اللي ديروها، تخلوا العجينه تتلاصق، من بعد تبداو تنقصوا بشويه وتزيدوا لها الفرينه باش ما تغلبكمش، سيرتو اللي يخدموا لي كونتيتي بزاف، خلطوا كيلو زبده و500 غرام تزربكم العجينه. كما راكم تشوفوا انا راني نقص بشويه العجين ونزيد له الفرينه هكا حتى تقعدي تخدمي ساعتين ثلاثه العجينه تاعك تقعد مليحه، ما تيبسلكش وما تزربكش في الخدمه. لهنا الصابلي الاشكال اللي تحبوهم اطبعوا، انا وريتكم فقط، درت بزاف انواع، وريتكم فقط هنا الطابع هذا صغير، مولاته حباته هكا صغير، ولكن اني طابعه موديل واحد اخرين دوك نوريكم طريقه التزيين تاعهم. لهنا كما راكم تشوفوا صابلي تاعنا بعد ما طاب درنا اشكال بزاف. وريتكم هنا دو موديل، واحد خدمناه بكريمه الزبده ومعجون الفراوله، دوك نخليو لكم رابط الفيديو في الاسفل. ولهنا فقط الصابلي هذا زدت كراميل في المعجون والمنكه ولصقت حبه على حبه، يعني الطريقه الكلاسيكيه اللي نعرفوها. والموديل الثاني درت له كريمه الزبده بعطر الفراوله، كريمه الزبده اللي حضرناها مع بعض، ترجعوا تلقاوها في القناه. والفيد هذاك اللي في النص عمرناه بمربى الفراوله بمركز الرمان.
عادي التزيين الاخر ما وريته لكمش هنا لانه طريقه كلاسيكيه كامل تعرفوها. عادي نلصقوا حبه على حبه، نزينوا بالمربى على الحواف، ونديروا اي نوع مكسرات او جلجلان جوز الهند واش تحبوا. دوك نوريكم طريقه التزيين. هنا عندنا لي سيركل هذوك نديروا لهم شويه ملمع ونحطوا لهم ورقه وريده صغيره في اللون الغوج نفس لون الفراولة، لأن غادي نحطه في الفيد هذاك نعمروه بمربى الفراولة أيضا. يعني هنا بعجينة صابلي وحدة تقدري تتفني بحشوات مختلفة وبتزيين مختلف وتحضري العديد من الحلويات في هذا العيد. لأنني وريتكم حبة فقط كيفاش درنا لها التزيين تاعها. نحطوا لي سيركل هذوك من فوق، ونعمروا اكيد الفيد اللي في النص نعمروه بمعجون الفراولة كما راكم تشوفوا. التزيين قلنا هنا اختياري ودرنا اشكال مختلفة دوك نوريه لكم في اخر الفيديو. لأن ناكري اي موديل يعجبكم تشريوه، انا كل مرة نبدل موديل جديد. كما تشوفوا هنا تزيين بسيط جدا، وردة فقط ومعها ورقة على الحافة. انتم تقدروا تزينوا اي طريقة تعجبكم تزينوا بها. عادي ليسونسيال لاباز تاعنا هنا هي العجينة والكريمات فقط. ترجعوا للقناة تلقاو الوصفات كامل. هذا هو شكله النهائي. لأن راح نوريكم موديل ثاني، طريقة تزيين ثانية عفوا مش موديل ثاني. بالشوكولا فقط بيضة، زدنا لها شوية شوكولا سوداء حتى تولي لنا اللون تاعها بيج. نديروا لها تزيين بسيط في الوسط فقط، ومن بعد نسحبوا بالكوردون ولا بالموس باش تعطينا هذا الرسمة في الأخير. نزينوا الحواف بالمكسرات، أي نوع مكسرات عندك. أنا درت هنا كاوكاو فول سوداني، ويكون هذا هو شكلها النهائي. نوع آخر بنفس العجين اللي خدمناه. وهذا هو الفيديو تاع اليوم. بلا ما نطول عليكم، بعجينة واحدة تقدري تحضري عدد كبير من الحلويات بحشوات مختلفة وتزيين مختلف. أتمنى يعجبكم الفيديو، جربوا وصفاتنا. إلى الملتقى إن شاء الله. خليكم مع الصور.